down, stay. Stay on the stay. ابدا اتحرك قدام الكلب واجري. طبعا الكلب انتوا عارفين ان الهاسكي دايما stay no hey sit stay. طبعا عارفين ان الهاسكي دايما يا جماعه من الكلاب الهايبر اللي هي اصلا المفروض بيبقى صعب قوي السيطره عليها، تمام؟ فاحنا دايما لازم نبقى ايه، يعني يبقى في شخصيه ان احنا نقدر نسيطر على الكلاب، نقدر ازاي نتعامل معاهم. واي المفروض ان انا اتحرك ستوب لكم هيل ستوب ست سيزر ست ستي ستي. ابتدي يا جماعه ان انا ادي الكلب كوركشن بسيط بحيث ان الكلب يبتدي يركز معايا، يعني لو غلط مش شرط ان انا اعضبه جامد، يعني ابتدي ان انا اشده بالراحه، ابتدي ان انا سايس الكلب عشان الكلب دايما يبقى فاهمني، يبقى فاهم انا عايز ايه. فكل ما انا هبتدي ان انا ادوس على الكلب واشد عليه جامد وخلاص بقى هو هيخاف، يعني هو ريدي هيخاف مني، تمام؟ غير لما الكلب يكون بيحبك. ستي داون داون نو down stay